في هذا المجتمع، خصوصا أن البضاعة اللي راهو جايبها بضاعة حساسة بزاف وراح تفيدنا في التحقيق من بعد. لازم نلقاو عليها القبض بأي ثمن كان. ردوا بالكم يفلت من يدينا، parce que هذا هو اللغز تاع القضية اللي رانا نعالجو فيها. نعم، راهو تما. واش راهو لابس؟ tricot rouge وحده ولا معكش واحد؟ OK d'accord d'accord، attention faut pas يهرب لكم، ردوا بالكم مليح. جماعة تنتبه، donc المعلومة راهي تقول المشتبه فيه راه لابس tricot rouge وعنده المرافق نتاعو اللي راح يستلم منه البضاعة. ردوا بالكم مليح، deux individus suspects ونخدموها بطريقة قانونية bien sûr، هكذا بطريقة قانونية، attention. Le 5 sur 5. Pour arrêter là.